وولاتهم بدية ما يب سراب ولس عند فشل لب وولاتهم بدية ما يب سراب ولس عند فشل أنا الملح عدى المملوح أنا الملح عدى المملوح ما يب الماسخ ما تيب الناس من كثر دخانها وصار الرعيد من كثر دخانها وصار الرعيد صاحت الملحن تفض يا ابني يحيد وصلوا القاعة ترى ولد العبيد ومن وصلت لي شق هدوما انت صح وحيد وعندك خوات بس وذا صاحوا علي ام البنات انت صح وحيد وعندك خوات بس وذا صاحوا علي ام البنات انا ابن من كثر صايح حفات ولساتر لبس بيريته هاي وحدة ثانية ليها استنت من تشوف زمورها لا تلتفت خايفة يحسبون من عندهم خفت وانت ابن الما رفت عينه دنق على قدامها وصاح لها صار ايه بعد العافية بوقت الحصار الوادم يقولون ملقى الفشك حار بس ملقاي مشوت جيله صلينا احنا المعارك ما صلنا وبالخيافة تعرفنا صلينا احنا المعارك ما صلنا وبالخيافة تعرفنا الطير تحط يداعش موصل لنا ولد ملحة وتعرف الناصرية وانتقال الى من جعلت نفسي وقفا اليها روحي يا روح الفرح ما فد يوم تملاج فقط بس النوايب بيج يا مو من خاف ربك عيب تنج قلب مملوك صار سنين ليه وحق الذي تسمى طفى الكون احس من قادها بعيني وبطنها ريت لا خضر طفل كون عسى يملها وترد النوب ليه وين انا تقول محمد وحق الذي يتسمى طفى الكون احس من قادها بعيني وبطنها ريت لا خبر طفل كون عسى يملها وترد النوب لي قسم رملت على بيد لهلها على روحه ودمعته من دمها يا ساده شمالكم رحتوا لهلها تفلوا بدارها ويبوها لي بنص تموزح الشمعاب ما جاب الهوى غاب وسألت ليش اش مالك جاب لجني شان ما جاب بدرب السدر والكافور لي قلبتهم واشتهيت اقرالها قلبتهم واشتهيت اقرالها والبالي يدور احس ببالها شفت شنه قال من الذكريات هن صورتها وعطرها وشالها قلبتهن واشتهيت اقرالها والبالي يدور احس ببالها شفت شنه قال من الذكريات هن صورتها وعطرها وشالها وقمت احاكي الصورة واسمع يوم صوت مدري يصيح للدنالها الدنالها واركض مفرفح والاخر صاح ويا هي تعبانة دخلها بحالها قلت له لا بس ارد احاكيها واروح ارد اشوف غيابي يمكن سالها ارد اقلها وداع امي وروح ابوي روحي عقبش كل شي ما تسوالها ارد اقلها
ارتقلها وقاعد امي وروح ابوي روح عقبك كل شي ما تسوى لها. وخاف حسبالك نمت ليلي بجفاك لا وحق اللي ما انشاف خيالها. وقمت اقلها شلون ليلك من وراي تقول لي مثل الماحضه باطفالها. لا تغمض عينها ولا تستراحش ما تريد تنام تتراوح. اي وداعت هاي اللي بحضن بجفاك احسد المرتاحه عند عيالها. وانت تدري الماحضه بوا الحبيب دوم يبقى اول عشق شتانها. حتى هاي المقبره مخلق كبير ليش ما تاخذني ما ادري ايش مالها. ودنقت قدامها وقالت لي قوم. المهره هيبتها بعزم خيالها. شيل راسك يا من رفعت راسي بيك النجمه ما تنشاف دون هلالها. التجى حسره ذليله لا يبتها ترى بالليل تكثر. يا رب لا اخذت عمري يا رب لا اخذت عمري لا يبتها لا حد عايش ومقطوع بيا. صوت وصوت محبوب وشحب طين بكي وفرفح جنح قلبي. يا لا هدري ذنب ذنب لكن شحب طين تسوي لك شبه للقطع بيه. هنا هنا الطبع بعيوني ويهلاك جفيت وروحي اللي يحبك. ما مشعر كبين اهلي وكتل عتنا وفصل ينطوك لي. وعندما قالوا لا يجد الكتاب إلا في هذا الموضوع قلت نعم لأني لا أجد موضوع أهم من حبيبتي. لم أراها منذ عامين وجها لوجه فشاء القدر أن تجدني على سرير المرض في أحد المستشفيات. وقفت عند رأسي وبكت وقالت شو كبران ومبين براسك شير. شو كبران ومبين براسك شير. اشجر القلبك وشعرك صفن نفس اللون. اي سنتين عفتك بس ترى السنتين لا نسني ذكرى ولا مغمض عيون. احط بذن قطن من نطلع من البيت من قد ما الناس بقصتك يحجون. انا سويت لك مو خلصت حسرات اسمعك وانعصر لك عصرة المديون. ترى الغنى ونسيتك حيل وهمانين اي شي طلع بنص القلب مدفون. بزر بطنه ورفضت شاركك بالروح مكانك هو ذاك وحلم يحتلون. امسح صورتك بس من حكي الموزين ورد واشبق صورك شبقة المجنون. يا حافظ ماي وجهه حافظت لك بيت. الله عليك يا حافظ يا حافظ ماي وجهه حافظت لك بيت. الي بتش الصخر والوادي يصفقون. من قلت لك ترانا بيوم لك شرداب قريت الفاتحه من الباب للصالون. وحق الخلق هذا الكون وارضى الخدج داسع لضلع القلب. اللي يقلب النصيب اقتنع وارضى اقتنع بس ولم التابوت لي. ورد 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 وامسح دموع الهنت عليه. وشد حيلي وقوما ورد حاجيه وغص بحجاي تغصت الدقة بثار. وحيرا حير كل ما كان سرقيها. وغص بحجاي تغصت الدقة بثار. وحيرا حير كل ما كان سرقيها. اقنع بواقعك عندك بنية وبيت ومثل تربيتك اترجاك ربيها. تعبنا وما لقينا اللي ينشد المتعوب ويحس بجروحنا ويقوم يشفيها. ولو بس وحده ظلت واختم الموضوع احلفك صورت من البال شيليها. دعيت وما شفت دعوه لبتها يا لاهي وروحي ما كفت. تبكيني لو الناغت تبكيني لو الناغت لبتها ردتك من البروح ضمني. يدفيك لو حسبرت حضنه ما حس بيتي يخيب ظنه. وصرتي لي من الموش ريال لا سايس ولا ربع خيال. ابن القضاها يغسل دلال وترد وتسولف النوبة لبتها ورد ويرد هو الله يضيج بيه.
اخيرا ذب الاسود حيل ما لايق عليك، ثوب الاسود ما يلوق على الشمس، وانت بتبيت وعروس اليوم اكيد شلون اسود لابسه بيوم العرس. انت لو موجوده وقت الاحتلال كان ما قبوا اسرائيل القدس، اش صرح بالعشق علم وشفت ظلم بالعين لاحظته، اذا ما تنطبق شفت وشفت العشق لا بي ملذه ولا شيء.